اي عقيل حياك. هذا الجزء الثاني والمتابعين بيت ابو شعر، وهذا خاص لهم. اتشرف بيك يا بعد عمري. طبعا هذا الجزء الثاني، العراق كله متاني. متانينا صار سنة العالم الجزء الثاني. وحصر بيت ابو شعر. هاي حصر بيت ابو شعر. اي عز الله. منكم. الله إي. يخليك، شرفتنا ونورتنا اخونا عقيل الله خرابط. يحفظك، انت الشرف. تحياتنا للاخوة كلهم واهل الناصريه. طبعا الله اليوم يحفظك. ضيافة بيت الله ابو شعر بالزبير. حياك الله. يخليك. وانا اشكركم شرفتنا على حسن ونورتنا. الضيافة والله. هذا اقل واجب. للعلم يعني هاي السوالف والمواقف الجاي تصير ترى لغرض انه شوية نشيل من هموم العراق الجريح التعبان. عز الله اي جريح. والله، فما لقينا الا هالضحكه هاي. الله يخليك. مبارك نضحك هيك بس اللسان. عقيل، نريد بعد صار سنة من ذاك الفيديو، هسه اكيد اكو جديد عندك. والله يا ابو ناصر هي المواقف كثيرة. نريد مواقف. طبعا بالمناسبة اكثرها مواقف ارتجال، يعني مو تقول نكت او شيء. لا والله مواقف. مواقف يعني تمر. هي دقات سلبية. هي دقات. هي انا دوم متفشل. دومك ها. أيوة. يوميا طايح لك إيه. بطرقاها. يوم من الايام ابو ناصر شوية ضكت الامور. إيه. فاكو اصدقاء لي قالوا انت ليش ما تمشي ويانا نذب شص؟ إيه. حصل سمك خير من الله. قلت انا ما يخالف، انا ما اعرف اذب شص للعلم ولا جايس الشص. بحياته. والله ابد. ما لك بصيد السمك. قالوا دشداشه لا تلبس، البس سروال وقميص. إيه. اي بعد انت صياد. صياد بعد. إيه. لازم. وسووا للشص وخلوا بيه هاي الروبيان. اي قالوا فر الشص هيك، فريت. إيه. شبروا الشص هم، انا الخيط اخذ بيدي. إيه. صار كبير. إيه. اي والله وديته هيك. إيه. والله ايش قاعد اللي بصفي يصيدون وانا لا. إيه. اجى شايب دبزني من ورا قال عمي إيه. انت تريد تصيد؟ قلت له عمي صوتك السمك شرت كله شرت. قال عمي كيف العباس ما صيد، هاي السناره مشلبه بظهرك. أيوة علي. تمشي نشتري سوريات من هناك. وين مكلبه؟ مشلبه بقميص هناك. هو متاني. وانت متاني ها؟ اي وانا ببالي اذا عجيد اسوي شوي. تخيل ها؟ ايه سمتيه بالنية ها؟ ومرة رحت لايران. إيه. منعت شوية بي. والله انا ارتبها. رتبها. إيه، ذيك قوية إيه، ذيك. رحت لايران. إيه. فقلت لهم اريد زواج متعه. لا قوية هاي. هذا رايح وخلص. إيه. جابوا لي وحده يا اخي تحكي عربي. إيه. عقدنا وكملنا قالت تحكي باللغة العربية؟ اي اي أها. بالفصيح. بالفصيح إيه. قالت الان انت زوجي؟ قلت لها نعم بكل سرور. نعم بكل سرور. قالت قبلني، قبلتها. إيه. قالت هيا لنذهب الى الغرفة. قلت لهم ابوي متزوج لي سمند. زين قلت فزيت. كل شوي تقول لك الزيت خلاص. اطفي زيت المحرك. اطفأ زيت المحرك ها؟ يا يمه. لا يوم من الايام إيه. ابو ناصر رايح الولد صديقي لي طالع من السجن، بس انا ما اندل بيته. والله ما يعني ما اندل بيته بالضبط. حلو. فعلى التليفون انا وياه اجرت لي شايب. الشايب ايش قال لي؟ قال عمي اذا نلقانا واحد بالدرب نشيله ويانا. هيك يغمز هو؟ إيه، إيه. إيه. قلت له عمي اخذه حكاك الله. اشرت لنا عجوز. إيه. صعدت وراي. انا على التليفون. يابا وصلت اكو محلات قريبه علي، قال لا توصلهن اكو شارع لوف على يمنه. انا وهو يحكي وياي قلت له الشايب، قلت له على يمنه حجي، هو على دوسته لوف. دا هو ايه دا. انفتح الباب طاحت العجوز. ركضوا اهل المحلات سلامات ماشي. هو نزل. إيه. قال حجي انا من لفت غير تلوفين وياي. قلت له ابوي اسكانيا هي. هي عبري ها؟ هاي شنو؟ تو وصلت. اي فالسوالف كثيرة. اي والله إيه، إيه. موقف صار وياك يا عقيل، موقف صار وياك يعني قوي كلش. كذا ويا من صار. ها؟ صار ساعة اسولف ويا من. الحجي يعني اللي باللوفه طاحت وياك. اي انا صاعد بالسدر. يعني مو مرتبه. لا لا والله. قول لا والله مالتي. اي. لا، ذاك يوم ولا قرع. قرع الزلمة يشتغل بهاي التفسيخ، ما تفسيخ. ما تفسخ سيارات. اي. وهو الظاهر عنده سيارة شالعه قلبه. فهو يقرا يقرا يقرا، احنا قاعدين نسمعه. قالوا ان شاء الله الثبات على الوياله. قلت له وياله شو؟ ظل براسه ها. والله براسه. إي والله. ثبات على الولاية. ها. الوياله. شغلوه شغلوه هو شغلوه، لا تخافوا. لا يشتغلوا هسه، ما لك شغل، كلنا نذكرنا هسه يطلع. إيه. ذكرهن الاكيل هن. كلهن. خربانة خربانة. خربانة خربانة. اي. خلي بس حدك للناصريه وبصره. إيه، بس انت غير مناطق. نوبه تجيك. لا، اصلا الخارطة كلها مو براسي. لا بعد ما انطلع زود. يوم من الايام كنت انا بالابتدائيه. يا اخي انا كنت صغير ويانا ولد راسب يمكن 60 سنة. ولد كبير وطويل وضخم، بس هو خنيث ما شايف مثل ما خلافي. ده من غير. احسب دق الجرس للساحه، انا اصعد على الرحلة، هو يمر من يمي، اصعد على علباي ياخذني يفرني بالساحة. والله يوميا. وذاك يوم لقفني المدير. قال شنو هاي؟ انا بعد لا اقدر انزل، وظليت فوق الولد صار. قال ابقى مكانك. سلقني عصتين مسنعات، قال انزل. قال دنق وخلي يديك على الحائط. وانت تعال شوتك اللق. انت هو اللي يطقك. هو يطقني، هذا الطويل طويل. يطقك انت جلا. ايه. ووعت الرجلين. ايه. ايه. قال مثل ما قلت الاستاذ غير هاي. قال والله الا يشوتك تلق، وانت لا ما طقيته حيل الا خليك تشيلني. والله العظيم اخوي انا حاطط يدي على الحائط. ايه. و57 وثار وراي. انا هم ما سكت، ظليت اسوي شيء. المدير جاي يمي قال ها ايش بيك؟ قلت له بدي اشوف يعبي وين وصل. قلت لك انت شوف يعبي وين وصل. عز الله قوي يا حيدر. محمد قل له اكثر موقف صار وياك. اكثر موقف مر بيك. والله قلت لك انا بايامها مدير كنت. ايه. يقول خلينا نشوف. هذا من دايخه تريد تشوف اللي ورا الكاميرا اللي يضحك يا هو دايخ العالم. لا يضحك يا اخوي الدنيا شوي. إيه. والله العظيم ضوجه بضوجه. يقول ايش عندك؟ يقول شوف يعبون سالفنا وصل. والله هاي محرم وش صار ما صار وياك محرم. ضوجه والله يا ابو ناصر. شنو بالشارع ضوجه، وين ما تولي ضوجه. ايه. انا هسه اشوف إيه. الله خلصنا من الصيف. إيه. طبعا الصيف إيه. يجي بق ما شايف. يشعر رباع يلا ينزل عليك. يعني موقف علي انت كله. السايق مال بقه شوف. ذاك اليوم بقه شعبثتني. إيه. والله العظيم يا اخي انت تتشرشف. إيه. اتغطى. إيه. نفس الوني. إيه. يا ويل يا ويل. إيه. هذا يا سعد الحلي قاعد وياي تشرشف. وبالشتاء راح تجيني البزازين. والله. أوه. مزازين شكو. يا اخي 18 عتوي ما ادري ايش قد. إيه. وهن اربع بزازين. ايه. ويتعاركون عليهن، وهذا الماي طقنا منه. صدق طقنا الماي منه. حيا الله ابو ناصر، حيدر سيتا، واخونا عقيل وكل الهلا، سعود ابو ابراهيم. على راسي. شاف الشباب هناك هاي. حياهم الله وكل الشباب والجلسه الحلوة ببيت ابو شعر. حياهم الله. هلا بالشباب الطيبين. شوية احنا عوزة الابتسامة والضحكه اخوي عقيل. اي والله العظيم احنا هسه اكثر واحد محتاجينه انت. سمعنا اخوي. كان اقول لك ما الولد هم جاي من ناصر. الف هلا بي. بس احنا اليوم اللي يضحكنا عقيل. خلي عماد وياه. عماد شنو حافظ والله سمعنا. شنو حافظ؟ يقول لي شنو حافظ سمع. لو يخفف لحيته تقول شوتي. قلت له يا اخي وين اروح؟ لا شو اسمه هذا الولد اللي راح يدفن ابوه؟ يا اخي ذاك يوم سولفوا لنا هذا يدفن دفان يريد ينزل ابوه. يحفر جاي يحفر وابن الميت غبق قصته. قال ابوي انت الحيد هذا لغم يدفنك؟ قال عم عليه من لغم شوف ولي. قال الغلط هذا عليك. ايوه. اخذ ابوك وروح الله ومحمد علي وياك. يقول لي هذا لغم. شلون هاي مالت البقه ما كملت. لا ذاك رباعية البقه. ذاك رباعية اي، وبس هي ظلت بالبطانيه تفتح. ايه اقول لك وبالشتاء نفس الحالة. شنو بالشتاء والله؟ ايش عندك؟ شو يصير؟ لا مرة بالصيف جبت لي مبرده انا، يعني انا سويتها. ايه اختراعك انت. اختراعي انا. عود من الناصريه وتريد تخترع وش اقول لك؟ ونسوي معمل. اي واحد لا نصنع به. قرايبي قال شو السالفة؟ مبرده. ترى لا يغشونك ذولا يسوون مبردات يبيعونها 250 300. انا اسوي لك مبرده. رحنا جبنا قشور وجبنا مغلاف وما ادري شنو، شديناها اشتغلت. بس شنو اشتغلت؟ فنك وقفت قبالها. والله شنو تمشي 200؟ يا 200 يا 300. وقلت انا الليلة مسيطرة كنك براحتي. قاعد وطفي القلوب وكنك. واسمع لك. قناص. سويت قلت هذا قناص. ورصدني. ورصدني. ارد امد ايدي للقلوب. ارفع ايدي. شافني. شلون؟ ارفع ايدي. وين لا تقول لي لا اقول لك. قلت خلنا اضحي بيدي. لا يقعد واحد من الجهال يموت. ورفعت ايدي تويت القلوب تنوع هيك وتنوع المبرده لقيتها ولا مشط. قطف علينا مشاطر. واقوم ارفسه وانا على ابو. سويت الثانية. هاي اريد اقلل السرعة. اقلل السرعة. جبت مبرده ثانية نفس الحالة. هم سرعة. في بالقران. انا ايش سويت بيها؟ جيت تعبان الظهر. ونزعت الفارينه شمرتها وخليت صدري كله وين؟ يم البروانه. شوي والبروانه واحدة وتشمر لي جريده هيك. والله مهلوس. تقول اسد صغيرون. شمرته بصدري شمرته هاي الثانية بعد ماكو مبرده. انتبهت علي يقول خمتها بصدري. او السكينة بصدره. ذبت على المفروض. كريستيانو طلع. شنو سعود؟ تخيل القصة كلها. انا بعد ما اقدر اصور. يا سجل من عندهم. بعد شمر تعالوا لي. فردوا بي راح. لا عاد يكمل وياه، لا عاد يكمل. واحد اقوى من واحد يدفع. خلينا نرتاح شوي بس اوقف من والديك. ذبيت على الفرق السماوي؟ بعد الفردوا بيهم. ويا سجل دور من عندهم. لا خلي لا الله عليك. لا خلي. لا بس اعطني. لا ما تطلع بالكاميرا. بالشتاء شلون؟ لا جبت لي مروحة. والله العظيم تجرها محمداوي يلا تشتغل. طبعا خشبه افر الريشة. فرها. نومك كم؟ اختار النوبي. اشتغل. والله الحالة شايفها انا. لا شلون عيد شلون؟ ترى صوته حلو. والله صوت حلو، بعد شوية يغرى لكم خلي. خل ارجع للمروحه. ارجع المروحة. ايه كمل المروحة، شو تقول؟ فقلت لك يوم من الايام اهلي شو مسوين؟ مراقبيني على الواتساب. اها، يريدون يكضون عليك لازمه. اي، وانا اخوك من ما اعطي لازمه. اي ما انطي لازمه. تعرفت لي على وحده. سلام وكلام، شلون صحتك، اخر شيء وصلت انه نتزوج. اها، غالصين. اي، زواجك منقطع. وانقطع. وين؟ قرأت لها الصيغة كتابه. زوجتك نفسي ومتعتك نفسي وما ادري شنو. اخير شيء قلت لها قبلت التمتع، قالت ما انا قلت ما اتذكر يا التمتع. يا تمتع بالثاني. والرسالة جتني على الخير والبركة، موفقين ان شاء الله اهلي. اهلا. قلت له والله ما مسوين عرس، احنا هيك بالفندق. والله ما مسوي العرس بالفندق. اي والله. شمر التليفون هيك. الخير والبركة، قلنا والله ما مسوين عرس. قلت له والله بالفندق ليلتين وجايين ما عندي. على اساس هي رضت عود عليك ها؟ إيه. ايه. عود مسيطر انا. فالسوالف كثيرة. إيه. كثير. إيه، كثير. كثير. كمل. اي يا اخوي. اي اخوي. طبعا هي قلت لك قعدتنا للضحكه، مو للاستهزاء ولا للتسقيط. نعم. يوم من الايام رايحين للزيارة مشي. طبعا انا من طبيعتي بالمشي جيس لا جيسني. شو تريد تحكي سولف، تريد تتجاوز علي، شو تريد تسوي سوي. بس لا تجيسني لان تعبان. يا اخي نمشي بطريق عشائري. وطلع لنا واحد طويل اسمر. وين رايحين احنا؟ انا قمت. اي والله العظيم. انت صار بك؟ نزيت. قالوا له ذاك كبيرنا. ذاك عليك. اي اخوي، هو جاني طافح. شو ندقني بالقاع؟ قال والحسين ما تمشي. قلت له يابا بس عوفنا، انا جاي ليكم ما رايح للزيارة. قال انا 10 سنين ما يصير عندي طفل. وشوف شطاني ما قصر الله. نوعك للطفل خشمه يصب وجهه اسود. قلت له عم هذا خاف اعطيك اياه عابس. مو بدت منه. صدق خاف اعطيك اياه عابس. لا مرة بين الامامين جو بارد وانا جوعان وبردان. الاثنين. اي، والزوار كلهم متغطيه وانا قاعد برد. وانا خيرت الله والبيت انه ادفع حتى لو نص ساعة ربع ساعة بس اكسر نومتي. وجاي يسولف هيك وغفيت. ووجهي دوا نار. قلت دفيت. ولدين تخلن بوجهي. خاله وخر راسك عن حوالبي كتلتني. نوب الزوار قام يحكي هو ساقط هذا، وين ساقط؟ ابوي قلت لهم عليه ما ساقط. بردت ما ادري بروحي ما ادري شنو. طفر جرت. نايم حضن العجية ها؟ والله متكرفص وما راحت تقول وقر حوالبي. فهواي مواقف بالزيارة تصير خصوصا وياي. إيه. يفكر. يا بين. ومرة جوعانين كلش. متكين على هينو شايف كربلاء هناك تقل المونه مال الاكل. وجوع كل الزوار جوعانة وماكو. ويا صافن هيك واسمع لك ورا المنشئ الهينو صوت. قلت لهم قلوا بيض. وهي ركضت كذا طلعت عجوز تبول. رجعنا على ابوكم لا أبو حتى. قالت وقف رجعنا العين فوق على راس ابوكم لا العين. أبو حتى عرفكم. والله عبالي القلب بيض. الصوت مال تقلاه. يقول تش. يقول سمعت شش. قلت لهم يقلون بيض. اي بعد عقيل رتبها شلون؟ والله قلت لك جاي اتذكر المواقف اللي جاي تصير وياي واللي صارت. إيه. والله مرة اخوي بهاي بزمن صدام طق عليه صاعق مال رماني. عور صبعه منه قليل. اخذنا المستشفى، دخلنا بالجناح مال المستشفى برتها، لقينا مرة وياها طفل مكسورة رجله، لقينا واحد يعني ولد شوية عربي مصوب برجله وخالين له بلاتين، هو يا صديقه. عندنا دكتور شوية عصبي معروف كريم الزرقان، تحياتنا له. ويا اجى باوع لهذا المخلين بلاتين برجله، خلى رجله على البلاتين، والزلمه قام يا يبا يا يبا يا يبا. باوع صاحبه قال اتقيا، قال من رجله. ما ادري ايش حاكى المرة وطلع. المرة شالت الطبلة خلتها على راسها ونزلت شوي ورجعت تركض، قالت يا طبله هي، قال اول الطبلة الورقة على راسها. اي والله. لا مرة طبعا هذا ابو عبد الله. ابو عبد الله يا ولد صديقنا جارنا، تحياتنا لابو عبد الله. يقول بالريم صاعدين وجندي يداوم بالبصرة جايب له فسيف سلمان للضابط. قبل تدرون به يعطي شيء للضابط وينزل مجاز، فهو جايب له فسيف ومخلينه بالجنطه مال الريم على جسر القزيزه. الجندي قال نازل، قال له سكل افتح لي الجنطه، فتح الجنطه لقى الفسيفس ميت. هو يا اخو بص الدنيا شلون يموت الفسيفس؟ هسه تخل قليل. قال له يابا والله بعد مات شو اسوي له؟ قال له مشكلتك. اخوي والسايق نزل، الجندي ما منتبه للسايق وضخامة السايق. هذا يتداهر ويا السكل والسايق وقف قباله. قال ايش بيك ولك؟ شو خبصتنا انت؟ وعطلتني. شاف السائق قال ما قلت له شيء، انا قلت له لو الفليفس لو فسوسي. لو الفليفس لو فسوسي. لو الفليفس لو فسوسي. هاي قوي. مبين ها؟ ما تمشي. يقول تفشي. يا اخي هاي من كنا صغار يعني. ولا شيء يمشي. لا من كنا صغار بالابتدائيه. تعرف وقحين ف برا السقوط الرحلات فرهدتها الناس. سوتها حطب وبشي، فمن رجعنا للصفوف تجيب لك قونيه تقعد بالقاع. فمخلين طبله صغيرة يقعد عليها المعلم. واجتنا معلمه صارت قعدتها قبالي. انا ظليت اباوع، تعرف قلت لك وقحين وفهمها. يا الوقف قبالك؟ المعلمة قعدت على هاي الطاولة. المعمم قعدت قبالك. معمم يظل يباع معلمه الصبور. قال لك المعلمة يظل يباع الصبور. يقول لك المعلمة ايه وكنا وقحين وفهمه. وعدال المعمم. هذا راح يخرب الدنيا كلها. إيه. فانا ظليت اباوع. حاول تاخذ منه. عال عال. وصحت اللي بصفي قلت له تعال شنو هذا؟ صحت للثاني كل ساعة قال ستة ادور نايم عقيل. صار عزيز. هو صارت علي طقة الكويت. هوتشي كلها فوقي. كلها تريد تصير يا عقيل. خل اشوف ما خل اشوف، هي حست من نقره. سدت السجن. عليه لا عليه. وقفت بالباب قالت عقيل تعال. ناس قالت ليش هيك وقفتوا؟ ظليت باوع شكو شو قاعد تقول لي وانا اضحك. طيب ماشيين بسرعة. قلت له والله شفنا ماويتك. شنو؟ اخذتني كلاني قراش ديات ما دريت. دخلتني وين؟ للادارة مال المعلمات. المعلمات تريد يخلصني. قامت تشاورهن. اخوي وجن اثنين وجن ثلاثة وهي صارت عليه مناحه. رجعت للشعبه للصف دايخ من الدقاق. غيروا مكاني. ثاني يوم داوم. اجت معلمه ثانية. السبوره متكينه على الحائط. تدنك تكتب تنورتها قصيرة. انا شو اسوي؟ خلي راسي جوال واقول الجماعة. صار هي شافتني ميلت على كيف اخوي وسلقين براجي طق والله طق راسي بالقاع وقمت. اي عبال اندعمت قدامي قدامي قدام اخوي طبيت للمعلمات. قال ها شكو؟ قلت لها هاي هم وياك طالعه وجابوني. اخ يا يبا كل اعترافات عن ماوي. سوالف كثيرة. حيا الله الماويه. حيا الله الماويه. واكو احنا شارعنا طين بالمطر. طين كل شيء. اقعد ملوكي. هاي اي سيارة اي. حلمه. يقول هاي السيارة يقول لك هاي حلمه. اجى رجال ما شوية سيارة. ملوك قل له شنو هاي؟ قل له قل له راح قل له قل له شنو هاي؟ وين هي السيارة؟ وين هي؟ وين السيارة؟ هاي شنو هاي؟ وين السيارة؟ وين هي؟ وين هي السيارة؟ هذه السيارة. يقول لك هاي. ولك هاي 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 شنو هاي؟ هاي جاي من بعيد. لوكي. يلا تعال. بس كافي. ايه خطيه وراح. نسى نسى السالفة. لا لا الله عليك. لا لا ما ننساها. شارع طينه قلت لك. شارع طين. لا شارعهم طين. يتعكز. رابط فيش على الحنة. اكو تكرمون اكو تكرمون كلب لابد بست حائط. هو وين يضوب الصرصور. ويتهكش ويمشي شوي على كيف على كيف ويجيب العكازه خليه وين؟ ببطنه كلب. والكلب قال خاصرته. قال ها شو قصدك؟ لا تسوي لنا لعب. مرغط بالطينه هنا الكلب هذا صار. اي والله. عيد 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 عيد. شو يقول شو يقول؟ عيد عيد عيده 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 عيدها عيده. هاي قوية. اي والله. هاي قوية. شايبكم ايه منطقتكم. اي مو منطقتنا، منطقة ثانية. مو منطقة. يأكد عليها يأكد. منطقة منطقتنا. جاب جاي يريد يسير فعلى عكازه هو وصرصوره يضوي بالقاع. فتكرمون اكو كلب بسد الحائط نايم. جيب العوشيه خليها وين ببطن الكلب. والكلب تسودن. وهو قال شو قضية؟ سوينا لعبه يعني تبرغت بالطينه ولا ما يلا يلا يا مالنا. الكلب انظر على شكل. الكلب يباوعنا ايش في هذا؟ لا نتبرغت بالطينه. هاي 30 كافي. كافي. انتظروا عندنا جزء بعد ثالث مع عقيل خريبط. احنا اليوم ما وفنان بدر ناصر. الله وكيلكم. للصبح اليوم طلع لكم 50 جزء. موسوعة. سيد الخواتم فيلم. موسوعة. جلسه حلوة وعاشت. الجلسة الحلوة. اي. قاعد اباوع الناشونال جيوغرافيك. اي. كانت اللقطة شنو هي؟ ابن يمي صغير يركض عمو. اسد يركض وراه حمار وحشي. اي. وانا احب التقارير هاي مال الوثائقية. اي. التفت لي ابني قال بابا يا الاقوى انت لو المطي. قلت له ابوي ورا الزقطه اذا هو شوي ما طلع شيء. قلت له لا عفت الاسد ركضت على المطي. انت لو المطي. عز الله تنقت من الضحك. يا يبا. يا هلا. يا هلا ومية هلا ومسهلا، حيا الله اخونا عقيل. اليوم نورتنا بالزبير عقيل. نورانا الناصريه واهلها الطيبين. تحياتنا على راسنا. للناصريه عمي. كفو منك. ستشتري. يا مرحبا.